السلام عليكم، معكم ياسين، فيديو جديده. اليوم ان شاء الله غنديرو correction ديال l'exercice 1 9 في ال série 1 في langage C. L'exercice 9 simple، اي واحد يقدر يدير ليه ال calcul ou bien réaliser، يعني ساهل، ما فيه حتى شي اشكال. كيف ما تشوفوا، كي قلنا l'exercice 9: écrire un programme qui demande deux nombres، un réel، واحد réel وواحد entier. واحد تدخلو réel اللي هو x وواحد entier اللي هو n، و finalement خصك ت calculer x n en utilisant la fonction pow x n، يعني غنديرو x à la puissance n. يعني طلبوا منك انك تدخل واحد le nombre اللي هو réel فيه الفاصله x و nombre entier اللي هو n، ودير ليهم x à la puissance n، يعني غنستعملو غير l'option ديال pow. يعني هذا هو l'exercice، ما فيه حتى شي حاجه. هذه هي la correction، يعني سهله: dièse include stdio.h، dièse include math.h. كما شفنا les vidéos اللي فات، هضرنا على les deux bibliothèques. ال main، وسط ال main كن déclarer يو les variables. طلبوا منا n يكون entier و x يكون réel، كيف ما درت هنايا، دخلتهم كيف ما عطاوني. Alors درت printf taper la valeur de x. x طلبوا مني انه يكون f float réel، و taper la valeur de n انه يكون entier اللي هي d. Printf، alors بقات ليا والو، بقات ليا غا printf. غنجي نقدر ندير انني ندير هنا ن déclarer واحد ال variable مثلا هنايا، ونجي وندير لها مثلا نحطها هنا. انا حبيت انني بلا ما نطول انني الفيديو، درت مثلا هاد antislash n باش يهبط ليا السطر. نقدر تحيدها باش ما تدوخوكمش، antislash n، ودير x à la puissance n ou bien x اس n tabulation pourcent f اللي يخرج لي واحد ال nombre اللي هو réel، antislash n باش يدير لي retour à la ligne. وشنو غي afficher ليا بهاد modulo f؟ Pow ديالاش؟ ديال x اس n، يعني بحال la somme. كيطلبوا مني انني ندير la somme ديال a زائد b. نقدر ندير déclarer ثلاثه ديال les variables a و b و somme، mais نقدر ندير a و b، وفي الاخر في ال résultat ندير غير a زائد b. هادشي اللي درت باش ما نطولش الفيديو، باش نبقاو هكا نولفوا على اننا نختصروا الحوايج وما نطولوهمش. Alors غنجي مثلا ن compiler et point exécuter. عندي هنا شي problème، x was not declared. X، عندي x float x x x x، هو oui، او x à la puissance n، n هي x ديالي. يعني le cas هنايا، alors هنا int n خصني ندير point virgule، يعني هذا هو ال problème. Alors دابا غن compiler، غيطلع لي داكشي: taper la valeur de x. عندي 5 أس 2 مثلا، 5 أس 2، 5 في 5 25. ندير عاوتاني عدد اخر، طلبوا مني مثلا ندير اي عدد. La valeur ديال x شحال طلبوا مني انه شنو يكون؟ يكون réel و n يكون entier. ندير مثلا 2.5 وندير 3، هذه هي ال résultat 15.62. تقدر ت limiter le nombre ديال شحال من عدد مور الفاصله، après la virgule، في ال résultat. Sinon ما بغيتيش تخليها كيف كانت. يعني كانت هذه هي la solution ديال هاد l'exercice. نتمنى هاد الحلقه تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم ديروا subscribe باش يوصلكم جديد ديال كاع les séries اللي غنديروا. يعني كل chapitre غنتعرفوا على série: série 1 يعني في les bases، série 2 في les conditions، غنشوفوا les boucles، غنشوفوا les procédures، les fonctions، les pointeurs، les tableaux، soit monodimensionnels، soit اللي فيهم les matrices، les fichiers. غنتعرفوا على اي حاجه ان شاء الله. كان معكم ياسين النجم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.